درامات العالم لديها سيناريو خاص بها. سيناريو قصيدتي: تتزوج هذه الفتاة ثلاث مرات وتتعمد الطلاق لتزوج أخوتها الثلاثة لتأخذ المهر الغائب بالحاضر. بعد مرور فترة طردت خارج البيت، وأصبح الرصيف يتحدث عن لسانها. عاندتهن وشفت كل أحلامي ما تسوى وعفتهن، وخرن سنيني بوسط حلق الشراشف، واشتهن بي شباب وخدرن براسي كثرهن. انباقت اول عافية باول محطة، وكان دلال غشيم باقني حديثة جسم بس عقل بير. وزفة العرسان مو زفة عجايز، احنا زفونا رغيف، وشهوة الغيمة مطرها تنقط الرغبة برجي. انترست بطون النثاية، بطون النثاية، وحبلن بعفة ضحكت وتالي طلقن برصي. قلت الحلوة طبختها، وغيرة الوادم شمس والزفة ليل، وخوة المسحاه لجفوف الفلح خوة حصاد. وفزن براسي كثر بس نومتهن، وشفت كل احلامي صلفة وما ردتها مطلقتهن. رغبة اخواني كبرها قد رغبتي، خفت ما تطلع قياسا، جبت كل احلامي يمهم قدرتها. هي مو شغلة وفاء، الرايدة تذب ثوبها تذب العباء. قمت اشوف في الدنيا عريانة على قصتي، وفشتت المسحاه لو كسروا عموده والفلح تضحك وراه. تنادسن بي الضفاير وانثلن بي الحلال، وين اخوتك كنت اعب جيوبهم كلمة هلا، خلي يحاكون الرصيف انتون عد راسه. هي شمرة غيرة مو شمرة شرف، ابليس ما يرحم ضعيف، قام يتهومش براسي تدري يحمين الرصيف. اتختل بجسمي لهنا واقطع لين قانون المسابقة لا يسمح اكثر. كمل. الله يحفظك. هي مو شغلة وفاء، الرايدة تذب ثوبها تذب العباء. قمت اشوف الدنيا عريانة على قصتي، وفشتت المسحاه لو كسروا عموده والفلح تضحك وراه. تنادسن بي الضفاير وانثلن بي الحلال، وين اخوتك كنت عب جيوبهم كلمة هلا، خلي يحاكون الرصيف انتون عد راسي. هي شمرة غيرة مو شمرة شرف، ابليس ما يرحم ضعيف، قام يتهومش براسك تدري يحمين الرصيف. اتختل بجسمي ونزف كل مشتهاه، وعرقت جفوفه على صدره وما شفت عرقة قصصهم. نامت بحضن الشراشف تشتهي تخضر عباية تستر حلوق النهار. الغافية بكتف الظلام تصير سمعتها شمس تحرق ظهرها، منين ما اشوفنها قصة وبيها ماي. وريحة الخمر على شفت ووصلت الريحة لهاي. غاندي شقق عباته وحرر الهند بكرامة، وانا بي العافية انشقت بجسمه وباقوا القذلة بحقارة. لهنا واقطع لهنا.